دقيقة متواصلين معكم حتى لل 11 نحكيو على البحث العلمي ونحكيو على تشالنج دونك حاجة تعمل كيف سورتو كيف لقيت هذا اللي لازمنا باش نبداو تونس غدوة هكا. ولا أحمد معلال رئيس جمعية البحث العلمي والابتكار في الإعلامية RC. مرحبا أحمد، صباح النور. مرحبا بك، صباح النور. أخرج لنا الميكرو أحمد. سافا في فورما؟ في فورما الحمد لله. باش نحكيو على الجرين نايت تشالنج، ليلة الباحثين في الإديسيون الثانية متاعها في تونس. إديسيون الأولى تعديت باهية برشا، ونحكيو على أمبلور آخر فيما يخص الإديسيون الثانية. كيف نقولوا احنا ليلة الباحثين يعني تشالنج هذا باش نحكيو على التفاصيل نتاعو، خاص بالباحثين كل حضروا في التيز نتاعهم وإلا خاص بالناس الكل؟ أول حاجة يعطيك صحة أمين على الاستضافة. هو الإيفينمون هذا يصير مرة ثانية في تونس. en 2018 عملنا la nuit des chercheurs. En 2020 فما امبلور كما قلت انت، خاطر سي لا بروميير فوا انه لا كوميسيون اوروبيين تعطي فينانسمون. معناها احنا بعثنا ان بروجي، تنحكي شكون في البروجي والبروجي تقبل. اي الجرين نايت تشالنج هو سي ان بري ايفنت. ليفينمون تاع الجرين نايت باش يكون لو 27 نوفمبر. 27 نوفمبر باش يكون في تونس بيان سور في تونس، مي اون ليني باش يكون اون ليني. تري بيان. كيما مختلف لي تشالنج ولا توا لي زاكسيون اللي قاعدين يصيروا براتيكمون كلهم اون ليني. باهي هات نتعرفوا ندخلوا. انت حكيت على ليديسيون الاولى والليديسيون الثانيه وفما فينانسمون فماش فينانسمون، هذه امور نفهموش برشا. فهمها لنا انت. باهي هو en fait le projet il est coordonné par le ministère de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique. وزارة التعليم العالي والبحث العلمي في تونس هي elle coordonne le projet. donc فما un consortium متكون من الوزارة من خلال وحدة التصرف حسب الأهداف في برنامج أفق 2020 UGPE Unité de Gestion des Programmes Européens. الماكسيموم حصيروا هذه يونيتي. هذا كل المصطلحات بس أعطينا الزبدة كيما نقولوا. الزبدة هذه دونك وزارة التعليم العالي مع زوج جمعيات، هي جمعية البحث العلمي والابتكار في الإعلامية، جمعية رياكت ريشيرش اون اكسيون، معنا لان بي ار اللي هي الوكالة الوطنية لدعم البحث العلمي، معنا سيتي دي سيونس دو تونس، بالي دي سيونس دو مونستير وفيلاج دي سيونس دو تاتاوين. هذا الكونسورسيوم خدمنا على بروبوزيسيون تاع بروجي dans le cadre تاع la nuit des chercheurs européens. النوي هذه تصير في برشا بلدان في اوروبا في نفس الوقت. السنه على خاطر فما معناتها البانديمي دونك تصير في سبتمبر، دونك عملوا لها ديكالاج نوفمبر. دونك السنه شنو اللي يتمدد انه احنا تونس بعثت اون بروبوزيسيون بيان سور بروبوزيسيون كامله معناتها كتبناها الكل، اي صارت ايفالواسيون وفما اون كاليتي في البروبوزيسيون. دونك وافقوا قالوا اوكي اون فا فينانسي لو بروجي. سورتو انهم شافوا ليديسيون الاولى اللي هما وافقوا لكم عليه، عطاوكم التسميه عطاوكم اللابيل، لكن ما عطاوكمش الفينانسمون. خدمتوا على رواحكم بالمجهود نتاعكم بفلوسكم انتوما، اقنعتوا واثبتوا اللي انتوما تستحقوا انكم تطوروا يمكن في ليديسيون الجاي. هذا هو اللي صار. ودونك هو بيدو ستان تشالنج لو فيت انه فوالا ربحنا تشالنج. باهي شنو هي لا نوي دي شاشور؟ شنو هي الجرين نايت تشالنج هذه بشكون خاصه؟ يعني اليوم لشكون نتوجهوا احنا بالحديث؟ احنا نتوجهوا ان فيت البوبولاسيون كل، على خاطر لوبجيكتيف نتاع لا نوي دي شاشور سي لا فولغاريزاسيون دو لا سيونس auprès de la population. يعني من التلميذ الصغير للإتيديون للدكتورون للانجينيور للانسينيون للي متقاعد للي قاعد، فهمت الناس كل. اللي متقاعد واللي قاعد الناس الكل. فوالا دونك احنا لوبجيكتيف سي كو نعرفوا لي ترافو دو ريشيرش نتاعنا نتاع تونس نتاع توانسه نتاع عندنا دي كاليبر في تونس، نعرفوا بالنشاطات العلميه نتاع الجمعيات، النشاطات العلميه نتاع لي زورغانيزاسيون نتاع مراكز البحث نتاع لي زيتابليسمون نتاع الجمعيات. يعني تيلمون عندنا ديجا بوكو دورغانيزاسيون اللي يخدموا على الدومين دو معناتها ريشيرش سيانتيفيك اي انوفاسيون. هذا باش نعرفوهم معناها للي بارتيسيبون اللي باش يشاركوا معنا. انا نحب نشارك احمد، انا نحب نشارك. مغروم بالبحث العلمي، مغروم باللي سيانس بصفه عامه، نقرا نبربش نشوف. ما عنديش حتى فكره، ما عندي حتى شيء، اما نحب نشارك. شو نعمل؟ سهل برشا. هل نجم نشارك او يلزمني نجيب فكره ولا كيفاش؟ لا هو نرجع تو للجرين نايت تشالنج باش نحكي عليه اليوم. هو جرين نايت تشالنج لي كونديسيون فهمنا انه عام الشعب ينجم يشارك. واضح. كيفاش نجم نشارك وعلاش لازم نشارك؟ فما اون بلاتفورم اون ليني موجوده تو green-night.in/challenge. تري بيان. فوالا حتى كي تدخل green-night.in تلقى ليا تدخل للتشالنج. باهي باش تحل السيت نتاع التشالنج. حاليا
حلينا لي انسكريبسيون. شكون نجم يعمل انسكريبسيون؟ كما قلت معناتها نجم يكون تلميذ، نجم يكون اتيديون، نجم يكون إليف انجينيور، نجم يكون دكتوراه، نجم يكون دكتور، نجم يكون انسينيون، نجم يكون حتى ستارت ابر. فوالا دونك يدخل فما دي كوردوني باش يعمرهم يفاليد لانسكريبسيون. باهي هكا هاو بور لو مومون le 31 octobre باش دونك اليوم الديدلاين هو 31 octobre clôture des inscriptions. باهي تري بيان. باهي نرجعوا توا لو 13 لو 14 خاطر جرين نايت تشالنج باش يصير الاربعه متاع العشيه لو 13 يبدا الاربعه متاع العشيه يوفى 8 متاع الصباح لو 14. شنو لي ديفي لي تشالنج باش نهبطوهم؟ ان فيت لي تشالنج هما سي سون دي بيزوان كي ايمان من لي اكتور دو ليكوسيستيم اللي هما لي اندستريال لي زونتربريز مراكز البحث لي اسوس هما ليكوسيستيم سيانتيفيك يخدم في الريشيرش انوفاسيون يفا دوني دي ديفي. احنا بدينا معناها في الكوليكت نتاع لي ديفي افيك لي بري. بي شنو الكونسيبت هو؟ احنا نحبوا نقربوا اون فا فير لانترفاس ما بين لي اكتور هذوما اي لي بارتيسيبون يحبوا يشاركوا pour résoudre des défis عندهم امباكت donner des solutions innovantes. نحاول نبسط يعني الماكسيموم الكونسيبت. يعني عملت اليوم انا انسكريبسيون في البلاتفورم هذه نهار 31 اكتوبر تتذكر به بعد باش نكتشف المواضيع كما نقول ولا لي تيم ولا بالضبط اللي باش نشارك فيهم ونخدم عليهم. بالضبط احنا باش نهبطوهم لو 13 نوفمبر الاربعه متاع العشيه ساعتين من زمان نسكروا الشوا. يعني في ديك ساعتين باش يخرج الليسته نتاع لي ديفي عندك حق دونك باش تختار بليزيور ديفي. بيان سور تنجم تشارك وحدك ولا افيك اون ايكيب دونك اون بو الي جوسكا ان جروب دو 5 نجموا 5 ناس يشاركوا مع بعض مي اون ليني كيما قلت راهو 100% اون ليني. دونك تختار لي ديفي نسكروا احنا 6 نتاع العشيه لي ديفي وتبدا تخدم على روحك حتى 8 نتاع الصباح. 8 بالصباح يفو ديبوزي لا سوليوشن ولا شنو مطلوب ولا البروتوتيب ولا شنو مطلوب. معناها ينجم يكون حتى اون ديمونستراسيون فيديو هو باش نبداو واضحين. معناها ما فماش مش لازم يكون ديفلوبمون انفورماتيك. هيك علاش نحكي راهو ماهيش ديدي بور لي انفورماتيسيان سولمون. تنجم حتى انت ديابو تفسر السوليوشن تاعك. اكزاكتومون اي لي ديفي ولي سوليوشن بروبوزي باش نرجعوهم كل واحد عطاه ديفي باش نرجعوا له نقولوا تفضل هذوم لي سوليوشن بروبوزي دونك اعطينا شكون ربح. دونك خاطر هو عطى ديفي باش نعطيو لا بوسيبيليتي ديفالوي لي ديفي اي بيان سور لي لوريا هو باش يعطيهم لي بري اللي هو باش يكون انونسي في الديفي لور دو شوا. تري بيان فوالا دونك هذا هو الجرين نايت تشالنج. خارق العاده نصور تصويره واضحه باش نرجعوا للنقطه الاولى اللي هي الانسكريبسيون اليوم محلوله حتى النهار 31 اكتوبر. 31 اكتوبر فوالا. كيفاش نعمل الانسكريبسيون؟ هو ان فيت كيما قلت معناتها تدخل جرين نايت بلاتفورم. فما حاجه برك سيامين باش نزيدها انه توا نخدموا على اون ابليكاسيون موبيل. دونك اليوغا تابعونا في الباج نتاع لاسوسياسيون ولا الباج نتاع الجرين نايت موجوده سور فيسبوك ولا الباج كيف نتاع لي بارتنير نتاعنا. فما on va annoncer la publication d'une application Android et iOS très bientôt اسمها Green Night. فيه كل شيء ان شاء الله. موافقين. احمد يعطيك الصحه رئيس جمعيه البحث العلمي والابتكار في الاعلاميه على كل هالتفاصيل تشالنج عام 66 كيف سورتو وقت اللي نحكيو على البوسيبيليتي نتاع الناس كل تنجم تشارك. بالضبط. دونك فرصه مفتوحه ليهم. عملوا طلع على جرين نايت تشالنج عملوا الانسكريبسيون اذا كان مغرومين بالبحث العلمي بالطبيعه كما قلنا للناس الكل هذايا مفتوح. شكرا لك مره اخرى احمد. مع الليل نرجع مع الموسيقى في الماتينال ويكاند دي باسكال مشعل.